ضمن برامج راديو دبنجة عبر ملفات سودانية، قدم الأستاذ الحاج وراق السياسي والكاتب ورئيس تحرير جريدة حريات الإلكترونية اليومية المستقلة رسالة للقوات المسلحة السودانية أو الجيش، فلنستمع لها. جزء من الأوهام الدار يبيع عمر البشير إنه والله الجيش معاه والإسلاميين معاه والشرطة معاه والدفاع الشعبي معاه والأمن معاه وكده، وده كل ما اتسعت حركة المقاومة واتسعت الاحتجاجات كل ما الشعب كسب من المؤسسات دي وخصوصا من الجيش. طبعا في أوهام كثيرة قاعدة تصدر حول الجيش. أول حاجة الجيش طبعا من الكلاسيكيات في تحليل الجيوش إن الجيوش صحيح قيادتها بتكون جزء من المؤسسة، لكن لا يعني إنه الجيش لما يتصرف كجيش لما يتصرف كمؤسسة بيتصرف كجزء من النظام القائم، لأنه بيتلقى أوامر وبيطيعها، لكن ده لا يعني إنه الجيش كله منسجم. الجيش فيه انحيازات اجتماعية مختلفة، إذا كان كبار الضباط منحازين للنظام القائم بحكم مصالحهم الاجتماعية، لكن متوسطي الضباط وصغار الضباط والجنود هم جزء من الشعب السوداني وبيعيشوا في نفس الظروف الاقتصادية اللي بيعاني منها الشعب السوداني كله، وعشان كده لا يمكن التعامل مع الجيش ككتلة واحدة صماء. صحيح إن الجيش في ظل الإنغاز تم تشويهه حزبيا وتم تشويهه بالانتهاكات وبالحروب ضد شعبه، دي كلها حقائق، لكن في المقابل التمكين في الجيش لم يصل إلى مداه لأسباب محددة. أول حاجة لضرورات الحرب، لأنه الجيش نفسه كان في حروب في البلد، النظام الحاكم ما عمل إجراءات التمكين في الجيش كما يعمل في المؤسسات الأخرى، لأنه كان خايف من إنه إذا عمل هزة كبيرة في الجيش يخسر الحروب. الحاجة الثانية الخوف من الترابي، يعني من البداية كان في صراع بين الترابي وبين المجموعة بتاعت عمر البشير وعلي عثمان وغيرهم، عشان كده ليس كل الإجراءات الطلبة الترابي نفذت في الجيش، وده واضح لأنه عشان كده الترابي عمل الدفاع الشعبي وعمل الشرطة الشعبية وعمل الأمن الشعبي، لأنه كان لا يثق في المؤسسات الرسمية، حاول يعمل صوافي مؤسسات موازية تعمل ضبط وتوازن مع المؤسسات الرسمية. وطبعا لاحقا بالصراع نفسه المسألة دي تم كبحها لحد كبير جدا المؤسسات الموازية دي. الحاجة الثانية الخلافات نفسها أثرت في تركيبة الجيش، وأهم خلاف تم هو الخلاف ما بين مجموعة البشير والمجموعة الأخرى، مجموعة الترابي والمجموعة الأخرى دي سرح عدد كبير جدا من الضباط الإسلاميين، وإضافة لكده اسقطت الطائرة بتاعت إبراهيم شمس الدين والآخرين اللي هو ده نخبة الإسلاميين في الجيش، الكلين بتاعهم في الجيش. وعشان كده ما ممكن نبالغ في تقدير حجم الإسلاميين في الجيش. الإسلاميين في الجيش لا يتعدوا بأي حال من الأحوال 10% من القوات المسلحة، وأي حاجة غير كده دائرة تزرع التيئيس وسط الشعب السوداني إنه والله الجيش كله بقى إسلاميين. الكلام ده غير صحيح، وأي زول بيدرس دراسة واقعية بيصل للمسألة دي. طيب الجيش الآن في اختيار وجودي وحتى بإسلاميين نفسهم، حتى الضابط الإسلامي لا يمكن أن يقبل إنك أنت تجيب لك ميليشيا غبلية زي الدعم السريع دي تديها ميزانية قدر ميزانية وزارة الداخلية وتعملها بديل للقوات المسلحة. بعدين بعد ذاك تيجي تتكلم عن الفوضى والعنف والفوضوي. أنت بتربي في ميليشيا، الميليشيا دي ممكن في أي وقت تدلق البلد لعنف واسع ولفوضى واسعة. كيف ممكن الجيش حتى بضباطه الإسلاميين يقبلوا ميليشيا غبلية زي ميليشيا الدعم السريع وميليشيا منفلتة وفوضوية؟ وعشان كده في النهاية الضباط والجنود في القوات النظامية هم بشر عندهم أهواء ومصالح ومشاعر، وما دام هم بشر في لحظة ما يمكن أن يتخذوا موقف غير الموقف المطلوب منهم من النظام. وآن الجيش في اختيار وجودي هل ينحاز لشعبه؟ دكتور حسن مكي إسلامي معروف قال إنه من 89
لحد ما قال تصريحه ده، قال إنه البلد دي مسيطرين على 50 شخصية، قد يتغيروا بعض الأسماء لكن ظلوا على الدوام ما لا يزيد عن 50 شخصية هم اللي بيحددوا مصائر البلد وبيتخذوا القرار حقيقة. طيب السؤال إنه أنت تنحاز لشعبك ولا تنحاز لمجموعة 50 حولت البلد لصحراء خماسين، صحرتها وجرفتها ماديا ومعنويا وأخلاقيا، وجعلت الشعب كله يخمس الرزق ويخمس المعيشة ويخمس التعليم ويخمس الصحة. طيب بالنسبة لأي ضابط وجندي ده اختيار أخلاقي وديني وسياسي، وده قسمه أن تكون عسكريا بشرف، يعني أن تكون عسكريا بسلاحك وشرفك العسكري في حماية شعبك، زي ما قال الشهيد كرار إنه أن تكون عسكريا بشرف يعني أن تكون عسكريا معناه أن تصون ولا تهدد، أن تصون ولا تبدد، وأن تحمي ولا تهدد، تحمي ولا تهدد. طيب تحمي الشعب ولا تحمي مجموعة 50 عصابة من اللصوص سرقت موارد البلد ودمرته ماديا واقتصاديا ومعنويا واخلاقيا؟ ده خيار اخلاقي واساسي. بعدين يا اخي نفترض انه المرتب الفتات اللي بيدوه لضباط الجيش والجنود نفترض انه بكفيهم حد الكرامه، رغم انه غالبيه مرتبات متوسطي الضباط وصغار الضباط والجنود لا تفي بحد الكرامة. لكن لو افترضنا انه مرتباتهم دي تفي بحد الكرامة، طيب مرتباتهم دي تنجيهم من انه يشربوا مع الشعب السوداني الموية المختلطة بالصرف الصحي، الموية المختلطة بالبراز. النظام وصل لانه شدة عفنه ده عفنه تجسد عمليا، تجسد ماديا في انه عفنه بقى متجسد في المويه نفسها. طيب مرتبات الضباط والجنود بتنجيهم من انه يشربوا اللبن المختلط بالفورمالين. احصاء حكومي 70% من اللبن في العاصمه اللي فيها رغابه وفيها حكومه وخلافه، 70% من اللبن في العاصمه مغشوش بقنبله الفورمالين. طيب مرتباتك بتنجيك من انه تاخذ الخضار المسرطن الان الملوث بالمسرطنات، البيئة الملوثة بالمسرطنات. في أسرة بتاع الضابط ولا جندي ولا غيره الآن، في أسرة سودانية ما فيها شخص مصاب بالسرطان؟ هل في أسرة الآن ما فيها شخص مصاب بالأمراض الكلى؟ عشان كده حتى لو ودوك مرتب في بيئة كاملة من التلوث وبيئة كاملة من الخداع والغش والكذب، مرتبك ده ما بحلك. بعدين هل مرتباتكم دي بتنجيكم من الحروب العبثية اللي بيدخلكم فيها النظام؟ الآن نفترض مهما أداك من قروش، مهما أداك من مرتب، الآن هو بيدفع بيك لحروب وهي الدليل على إنها عبثية. أنت بتمشي تقتل ويقتلوك، وبعد شوية اللي بيقاتلوا فيه ذاته بيبقى موظف في القصر الجمهوري ولا وزير ولا عضو مجلس. يبقى السبب شنو في الحروب دي نفسها؟ وبعدين هي حروب الدليل على انها عبثيه. الحل اللي متصور عند النظام هو حل الرشاوى، انه لما مجموعه ما تهدد سلطته امنيا ممكن يقاتل معها السلطه، يديها وظائف ويديها رشاوى واستوعبها في النظام. وده طبعا بيزيد تضخم الجهاز السياسي وتضخم الجهاز الامني. لكن لانه قضايا الشعب ما بتحل، بعد شوية بتظهر لك مجموعة أخرى بتطرح مطالب أخرى. إذا الأولى قالت إنه والله دايرين فيدرالية ولا دايرين حكم ذاتي، بعد دي سكنون في الوظائف. المجموعة اللي بعدها بتقول دايرة تقرير مصير، وإذا قبلت المجموعة دايرة تقرير مصير ذاتها وديت وظائف ورشاوى وما حليت قضايا الشعب، بعد شوية بتظهر مجموعة ثانية بتقول دايرة انفصال. يعني دي صيغة بلا نهاية. عشان كده هي حروب عبثية، والحلول بتاعتها حلول قائمة على الرشاوى. طيب في ده الضباط والجنود بيدفعوا أرواحهم. السؤال لازم يسألوا نفسهم ليه يعملوا كده؟ بعدين الضباط والجنود هل هم عميان؟ هل هم طرشان؟ ما بيسألوا أنفسهم إنه وين ضاعت أكثر من 80 مليار دولار في فوائد النفط؟ لا شفناه في موائد الفقراء، لا شفناه في التعليم، لا شفناه في الصحة. ما بيسألوا أنفسهم وين تبددت
عوائد الذهب. تصريح وزير الداخلية ووزير الصناعة تصريحات رسمية إنه الذهب قاعد يتم تهريبه بمطار الخرطوم. المراجع العام رسميا قال الرياض للتعدين إيراداتها ما بتدخل الميزانية. بعدين الفساد بتاع النظام ده الآن محتاج لأي أدلة وشواهد. طيب السؤال، أنت لمتين ماسك قرون الشعب السوداني عشان مجموعة من اللصوص يحلبوا موارد الشعب السوداني من هالصيغ؟ مش ده الوقت المناسب بحيث انه الجيش يتخذ موقف لصالح شعبه ضد مجموعة اللصوص دي؟ وبعدين الفساد ده مش بيتضرر منه الشعب فقط، الضباط والجنود هم جزء من الشعب، بيتضرر منه الجيش كمؤسسة نفسها. مشهورة القضية بتاعت صبغة الدبابات، استوردوا حوالي 200 دبابة فاسدة وغير مطابقة للمواصفات لحد ما مشوا صانعوا في دولة مجاورة. وكل الصفقات دي الخيمة بتاعت الفساد هو عمر البشير نفسه، وما ممكن تواجه الفساد بدون مواجهة عمر البشير. عشان كده السؤال في الاستراتيجية، أهم سؤال في الاستراتيجية دائما إنك لازم تحدد العدو وتحدد الصديق، وده طبعا سؤال استراتيجي وسؤال أخلاقي بل وسؤال ديني أيضا. لأنه أول خطأ ارتكبوه البشر، أول خطأ ارتكبوا أبونا آدم وأمنا حواء، إنه افتكروا الشيطان صديق، سمعوا كلامه فاستجلهم الشيطان. الآن السؤال المطروح أمام الجيش، من هو العدو؟ هل العدو الشعب أم العدو مجموعة 50 دي، مجموعة اللصوص دي اللي بددت وخربت وبالعكس الآن تتنازل عن أهم ما هو متصل بالسيادة، تتنازل عن الأرض نفسها. فالسؤال إنه الآن أنت في أي استراتيجية لازم تحدد العدو من والتأبلس، إنك تتبع خطوات الشيطان في تشيطن والتأبلس، إنك تفتكر الصديق عدو، الصديق عدو وتفتكر العدو صديق. الآن الشعب السوداني هو الجدير بالحماية ومجموعة 50 دي هي العدو. ده السؤال الوجودي والسؤال الاستراتيجي اللي مفروض على كل ضباط وجنود القوات النظامية الإجابة عليه.